بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بشرف يعني ان حضرتك تكون في بيت الشعب وسط برلمان الثورة، وكلمات حضرتك الحقيقة اللي لقيت فيها ان احنا محتاجين ثورة حقيقية في التعليم وفي البحث العلمي، بل وثورة في العائلة المصرية، لأن لن يكون هناك تعليم بدون مجلس آباء كما كان في الماضي ومشاركة العائلة. أنا السؤال اللي أنا عايز أسأله، إحنا دلوقتي بنمر بمرحلة مهمة جدا وهي وضع دستور مصر، وبالتالي إيه رؤية حضرتك اللي لازم تبقى موجودة في دستور مصر، والرؤية البعيدة قوي، وحتى تشكيل احنا النهاردة هنعيد الطريق، الرؤية بتاعة العالم والعلماء في دستور. انا سمعت ان في دولة جابت طفل عنده 12 سنة وحطيته في لجنة وضع دستور، هو الطفل كان دخل الجامعة وهو 12 سنة. جدول اعمال اللجنه. انا بقول بس لا معذره يعني معذره، الله يبارك فيك. جدول اعمال اللجنه. لا انا بحترم سؤال الاستاذ مصطفى في رؤيه العالم الجليل الدكتور احمد زويل فيما يجب ان يكون في الدستور عن التعليم والبحث العلمي، اما في التشكيل فليس هذا. يا أم تقرأ. نعم يا أم اقرأ العلماء. نعم. والطفل ابو 12 دخل جامعه وخلصها وهو 14 سنه. شكرا استاذ مصطفى، شكرا جزيلا. سبحانك يا رب يعطي العلم.